بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد خاتم الأنبياء المرسلين. بسم الله، نبدأ يا خوتي على بركة الله. اليوم والله راني حير واش نقول، والله قسما بالله على واحد حاجة ما كانش قاع يستنى فيها، خلطوها لنا، ما عرفناش نقبضو من الصحيح من الغلط، والله ما فهمنا فيها والو، ما فهمنا فيها والو يا خاوتي. يا خاوتي الموضوع تاع اليوم على هادو اللي ناضوا. هذا وزير تاع برناوي السابق، هو على كل حال في وقت كان provisoire، كان في وقت المرحوم بن صالح اللي كان رئيس الجمهورية مؤقتا، طبعوه داروه وزير، اخدم كيما نقولوا عوامات، ما على بالي شحال عام ولا عامين، ربي اللي يعلم، ما عارف شحال. ناضي ينطق ويهدر. انا ما فهمتش انايا كيفاش كل ما كيما نقولوا تجي كيما نقولوا وقت كيما نقولوا المقابلة تاع l'équipe nationale، يخرجونا بخرجات اللي يكرهونا يمات ال football، يكرهونا، كرهونا ال football شغل خلاص، شغل ما على باليش انا كيفاش. انا واحد كيما نقولوا يحاول يستنى حاجة تاع l'équipe nationale باش يتمتع بها برك، هذا ما كان يشوف match، soit match amical ولا match officiel كذا منا يتمتع بها. ناضوا هذا القوم هذا الله يحفظه ويستر، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما انا لحد الان ما فهمتش انا، normalement في عوض اللي يتحدوا هذا كيما نقولوا المسؤولين تاع الرياضة، لو كانوا مسؤولين على كل حال، بس انا عندي ما عندهمش ذره تاع مسؤولية في الرياضة هذا، باش ينوضوا كيما نقول ياكلوا في بعضهم بعض، هذا يسب في هذا وهذا يحاسب في هذا، وما على كل حال كاع كالينها وكاع خربينها، كاع كالينها وكاع خربينها. المهم يا خوتي، ما انا ماشي كيما نقولوا غاضتني على هذا كيما نقولوا الفكرة. انا كيما نقول لك اللي راهي غاضتني شغل كيما نقول لك خلاص، شغل l'équipe، شغل l'équipe nationale بغا شغل يحطموها يعني باش تاع بابا كتاب باش تجيب des joueurs كيما بالماضي، يجيب des joueurs من l'étranger ويدخلوا في كيما نقولوا في كيما نقولوا حاجة كيما هذه، يعني c'est bizarre، c'est bizarre. لا لا، ما ظنيتش انا نلحقوا للدرجة هذه، نلحقوا للدرجة هذه. الناس راهي تخدم منها في الخفاء، جماعة الحاكمين كيما نقولوا بلايص مقاعد تاعهم في la CAF وكذا منا، راهم يطبخونا يخدمونا، وحنايا نجبدوا فلان وفلان وفلان، هاو راه كذاب، فلان كذاب، فلان سراق، فلان دار، فلان دار. لا ما فهمتش انا، ما فهمتش انا، ما فهمتش انا العباد هذو راهم رايحين، والله ما فهمت راهم رايحين. عيب، عيب علينا. في عرض كيما نقولوا نكونوا مقاومة، نكونوا مقاومة باش نخدموا بلادنا ونخدموا الرياضة تاع بلادنا، ما نكونوش كيما نقولوا جبناء للدرجة هذه. لا اله الا محمد رسول الله. في وقت الثورة، في وقت الثورة التحرير، نهار اللي كان كيما نقولوا مصطفى بن بوعلي وجماعته، كانوا كيما نقول لك كانوا يخدموا باش كيما نقولوا يحرروا البلاد، واتفقوا كيما نقولوا هو وربح بيطاط وبوضياب ربي يرحمهم. المهم الاخرين نسيهم على كل حال، راحت الذاكرة تاعهم، يعني بنادم واحد المخ تاعهم ماهوش مركز مليح في حوايج كيما هذو. المهم هذو الخمسة هذو داروا مقاومة، داروا جمعيات باش كيما نقول لك يخرجونا من كيما نقول لك من الدمار اللي كان في بلادنا والحقره والميزيريه والاحتلال، والحمد لله هم نجحوا الحمد لله. انتوما لا لا، انتوما كيما نقول لك انتوما هما الخونة تاع الجزائر. انا ما نستعرش بيكم، انا دوك خلاص اللي ترشح ما نستعرش بيكم، الثقة راحت، نحيتونا الثقة هذيك كيما نقولوا، كل واحد نقولوا جا ممكن نقولوا انسان كيما نقولوا لاباس عليه كان يخدم وكذا من دوك خلاص الثقة راحت، راحت الثقة ما كاش. دوك خلاص، دوك حنايا كيما نقول لك nationale، خلاص ما خلاص ما نحوسوش على، ما نحوسوش على l'équipe nationale ال football. Déjà اصلا كيما نقولوا ال championnat تاع الجزائر كيما يقول لك ما عندك ما تشوف، والله ما عندك ما تشوف كيما نقول. انا شحال ما خاطرت نشوف les clubs تاع ال championnat تاع الجزائر، ما ما كان يعني ما كانش football ضعيف ضعيف ضعيف، كيما نقولوا تحت الصفر، مش فوق الصفر، تحت الصفر. ما عندناش كاع، ما عندناش. دوك نتوما واش لقيتو؟ لقيتو هذه الحاجة برك، هذه الحاجه. وشنو؟ l'équipe nationale A. يعني تحضروا وتخربوا كيما نقول لك باش تحطمونا l'équipe nationale. انا عندي هذا تحطيم l'équipe nationale، تحطيم l'équipe nationale. انا على بالي l'équipe nationale دات la Coupe d'Afrique في 2019، يعني ولحقت كيما نقولوا حتى ال match barrage على la Coupe du monde، ما راحش. معليش، كيما يقول لك football هذا هو، اليوم راك رابح، اليوم خاسر، هي ماشيه. بصح كيما نقولوا باش نبقاو حنايا للاسف الشديد للدرجة هذه، نقولوا كيما نقولوا نجيبوا فلان ويجي الاخر من الهي ويجي الاخر من الهي ويجي الاخر من الهي ويبدا يهضروا، نجبدوا في القديم وهذا ونلصقوه مع جديد وهذه منا. لا اله الا محمد رسول الله. اتقوا الله في نفوسكم، اتقوا الله في نفوسكم يا عبادي. غدوه تموتوا، غدوه تموتوا، غدوه تموتوا. كيما نقول لك ديروا حاجة مليحة تقابلوا بها ربي سبحانه. انا ما شغل ما على باليش انايا دوك، انا شغل بغيت نفرغ قلبي من الشيء هذا، يعني حبيت نفرغ قلبي من الشيء هذا. ولينا كيما نقولوا مهزله في كيما نقولوا في ال monde arabe، ولينا شغل مهزله. دوك الناس تضحك علينا. المروك يا حسرة، المروك دوك كيما نقول لك الجمعية تاع المروك ولا راهي ما كاش، راهي فرحانة 100 في الساعة كاع. زيد تونس ملهي، زيد الخليج ملهي. Parce que علاه؟ عيب ولا غير عيب، عيب. انا دوك واحد حاب يفهم الدوله تاعنا لاه راهي تبني في les stades همال؟ علاه راهي ولا راهي تبني في les stades؟ ما تبنيهمش الا ولينا هكذا ناكلوا في بعضنا بعض ونسبوا في فلان وفلان وفلان وفلان. الدولة هذه لا تبني لنا في ستاد وتبني منشآت شابة كيما نقولوا ما شاء الله. انا كنت في الجزائر، رحت صورت ستاد تاع دويره، شفتو ما شاء الله، خدمين شباب تاع براقي، تاع وهران، تاع تيزي وزو، وتاع قسنطينه، عنابه، وروح وروح، ومازال الخير للقدام. بصح normalement يا عباد الله اتقوا الله، ديروا كيما نقولوا يد واحده. اخطيكم من القيل والقال هذا، اخطيكم من القيل والقال هذا. باش تدوا تهضروا على القيل والقال، على المصالح كيما نقول على جيوبكم، غير خرجوا وخرجوا، ما تهضروش، خلي الناس تخدم على روحها، خلوا كيما نقول كفاءة هي اللي تخدم وخلاص. هذه يا خوتي، انا والله يا خوتي غير تشوفوا يا خوتي، غير ما نقول لكم الصح يا خوتي، غير ما كنتش نستنى فيها كاع، والله ما كنت نستنى فيها كيما نقولوا هكذا، ما كنتش كاع نستنى فيها يخرجونا بخرجات لا اله الا محمد رسول الله كيما يقول لك. بصح هذه ولا غير بزاف، ولا غير بزاف، trop بزاف، والله غير بزاف. الناس ولات اي واحد ولا كيما نقولوا يجي يهدر وكذا منا، وفلان كذاب، وفلان ما كاش منها، وفلان كذا وفلان كذا. لا لا، هذا football، هذا ما كان football، هذا ما كان. l'équipe nationale عندها مدرب كذا منا، راه يخدم في l'équipe كذا منا، والشعب يتمتع. هذا ما كان شعب مسكين عنده، الشعب تاعنا يحب l'équipe nationale، محب للمنتخب الوطني، يتمتع بها. هذا ما كان، سواء في الجزائر ويلعبوا في الخارج ولا نتمتعوا بهم. هذا ما كان. حنا ماذا بينا ها كيما ربحت l'USMA، ما شاء الله، l'USMA في ستادها في 5 juillet، ولا غير فكرونا في يامات التسعينات وفي يامات التسعينات الثمانينات. لا لا، ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. كيما يقول لك العالم كاع كيما يقول لك اندهش كيما نقولوا من الغاشي اللي كان معمر في الستاد هذاك، ما شاء الله. يعني داروا كيما نقول لك spectacle رايع رائع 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 هاي. نتمنى احنا هكذا، لازم نكونوا هكذا، parce que c'est football، وال football هذا شغل متعه برك، spectacle برك، هذا ما كان. ماشي قال لا، ها كيما نقولوا des clubs كبار كيما نقول لكم ما ادراك هما ويلحقوا كيما نقولوا وين طون بعد ما يكملوش، يخسروا. البرازيل، طاليان، الانجليز، فرنسا، هذه من ها هذا هو. وشو الناس تتمتع بهم. هذا ما كان لا لا لا، لا هضره لا يحزن لا ما. حنا شغل قرعناها بزاف ولا غير بزاف. زعما normalement المسؤولين كيما نقولوا المسؤولين هذو normalement حنا نديروهم شغل قدوه، يعني كيما نقول لك قدوة كيما نقول لك للمستقبل تاع كيما نقول تاع من الفئة الصغرى وروح، يكونوا كيما نقولوا هما اللي كيما نقولوا يكون عندهم برنامج كيما نقولوا projet كيما نقولوا باش كيما نقولوا يهيئوا كيما نقولوا les clubs هذو الصغار والكبار والى اخره. بصح لا اله الا محمد رسول الله، باش تولي تشوف كيما نقولوا الشيء هذايا. يخرج السي برناوي ولا مش عارف هذا الوزير السابق، ويزيد يخرج من لهي صادي، ويزيد يخرج من لهي ما نعرف شكون وقيلا. لا اله الا الله محمد رسول الله. مقتلي خرجوا بزاف، تلفوا لي الاسماوات، والله العظيم غير تلفوا لي الاسماوات. هذه يا خوتي انا واش نقول لكم يا خوتي، انا شغل كلاني قلبي، والله كلاني قلبي، parce que علاش؟ شغل هكذا حسيت شغل راح يصمتونا ال football هذا. دوك l'équipe nationale دوك بقات لها شحال؟ بقات لها واحد 10 jours، بقات لها واحد 10 jours، عندها match contre رواندا، مع لعبوا مع تونس. شغل واحد كيشوفهم شغل يشوفهم غير هكذاك باص، ما كاش، يعني تلقى المسؤولين خاربينها ولا غير خاربينها. دوك les joueurs كيجوا كيما نقول لك تحسب ال joueur ماشي يشوف ماشي يسمع، راه يسمع، بصح هما عاقلين، هما parce que هما زايدين في l'Europe ومتربيين في l'Europe، عاقلين. mais بصح كيما يقول لك تنقصوا له ديك الهيبة في قلبه يا عباد الله. الهيبة هذيك اللي تكون في قلب ال joueur اللي يلعب في l'étranger، هذا كيما نقول لك الروح اللي تكون عنده تنقصوا، شغل تحبطوها له، ولا يحفظ بالهضره هذه ولا غتحبطوها له، يجي شغل يلعب هكذاك ويعاودوا لك بكري. هذا ما كان وليت عيب. normalement كيما نقولوا عندنا حاجة كيما نقولوا تاع football، لازم كيما نقولوا نسيو كيفاش نستغلوها ونخدموها كيما نقول لك، يعني 100%، ماشي قال هذه يا خوتي. انا يا خوتي هذا هو شو نقول، لا اله الا محمد رسول الله. واحد يقول حسبنا الله ونعم الوكيل، هذا ما كان، حسبنا الله ونعم الوكيل. وهذه يا خوتي، وربي يلاقينا في ساحة الخير ان شاء الله. 1 2 3، viva l'Algérie، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.